يا عيني عيني على تمن الباقلة او مطبق الباقلة، شو تسموه؟ لان سمعت مؤخرا يسموها تاچينة الباقلة، بس احنا نسميه مطبق الباقلة، وهذا وقته. فطريقتي بيه حيل طيبة، راح تدمنوها وما راح تغيروها نهائيا. مثل ما شفتوا، جبت الباقلة، التفليسة الأولى والتفليسة الثانية اللي هي وجهين احنا نسميها. بعدين تركيبته على النار تفور، خليت المي حتى شو اسمه، خليت التمن يا مي حتى ابزله، لانه اني ما اسويها كبس. اكو يسوون كبس، كل من وطريقته، بس افضل شيء يعني نفضل البزل. بعد ما بزلت التمن حمست الشبنت، واكو يخلونه همين شايفه بالتركيبه يعني يفور ويا التمن، بس لا، اني حمسه زينة هالشكل هذا، واحمس عليها بسرعة حمسه الباقله، بعدها غروه وتازه مثل ما نقول. وهذا افضل وقت للمطبق، اطيب شيء يعني اول ما تطيح الباقله. وانا مكثره شبنت على مود يصير التمن اخضر وريحته ترد الروح. خليته يتهدر. سهمكم الف عافيه، جربوا هاي الطريقه.